معانا زوج الوان جميلة جدا ومعاه 4 فروخ اهو. ادي واحد، بسم الله ما شاء الله، وادي التاني وادي التالت وادي الاخير اهوت، طالع اخر واحد. تمام. معانا كمان شوية شبابات كويسين جدا. اخواتي وحبايبي وكل مشتركين القناة، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة معانا عرض بيع، يا رب يا رب اتمنى يعجبكم. في ناس بيقولوا لي انت ما بتبيعش ليه عصافير شغالة، بتبيع زغاليل بس وشبابات. انا النهاردة جايب لكم قص محترم جدا ومعاه كمان 4 فروخ مضمونين جدا جدا، علشان خاطر محدش يقول الزوج ما بطش، لا ما اكلش. ده كده انت واخد الحاجة معاها عيالها مضمونين 100%، الحمد لله. ومعانا كمان شوية شبابات هنوريهم لكم ان شاء الله بإذن الله. تعالوا نوريكم الشبابات الأول وبعد كده نخش على الزوج. تمام. أول حاجة شباب معانا زوج بلاين اهو، واضح ان شاء الله، ريش وصحة كويسين جدا. بس دول ذكرين يا شباب، ده طالع ولد اهو، وادي التاني اهو، بسم الله ما شاء الله. شايفين مجمع نضيف، ضوافر سليمة، جناحات سليمة. تمام. بس اهو، واضح بسم الله ما شاء الله، زوج محترم جدا. بس ده دول ذكرين. تمام. معانا هنا نتايتين كمان، ادي نتاية اهي، دي نتاية موف يالو فيس اهو يا شباب، شايفين الصحة، وادي الريش زي الفل، تاف سليمة، نتاية كويسة جدا جدا جدا. دول عمر 3 شهور. تمام. بس هي ديلها مبهدل شوية. ادي نتاية وادي نتاية كمان موف اهي، ما شاء الله، ربنا يبارك لصاحب النصيب. شايف يا شباب، شايفين الجتة بعد القلش، العصافير دي هتتغير 180 درجة. ادي كده زوجين لو حد حابب ياخد الاوبلاين مع الايه، مع النتايتين دول. وفي نتاية بلو سكاي، نتاية محترمة جدا. النتاية دي اول شغل ليها. النتاية دي يا جماعة باضت عندي من غير ذكر، ما شاء الله عليها، لون جميل جدا جدا جدا. تمام اهو، ان شاء الله يا جماعة. اللي حابب ياخد حاجة هتلاقي رقم التليفون في صندوق الوصف بإذن الله. اللي محتاج أي حاجة من متابعينا أنا تحت أمر. وادي الزوج أهو، معاه 4 فروخ. تمام يا شباب، وريتكم ال4 فروخ في بداية الفيديو. وزوج محترم جدا، ذكر موف مميز جدا، وألواناته جميلة جميلة جدا جدا جدا. والنتاية الأوبلاين ديت، وجايبين 4 فروخ محترمين جدا. ربنا يبارك للجميع. وده كان نهاية الفيديو. اللي محتاج أي حاجة يا شباب يكلمني وأنا تحت أمره. السلام عليكم.